السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عودة مرة أخرى لاستكمال كورس الأوبتيكال ترانسميشن. كنا المرة اللي فاتت اتكلمنا على فريم ال SDH. النهاردة بنعمل ريفيجن بسيط على فريم ال SDH، وقلنا إن فريم ال SDH كان عبارة عن 270 كولوم و9 روز، وبيتكون من بيلود، والبيلود فيه جزئية هنا اسمها الباث اوفر هيد، وعندي حاجة اسمها بوينتر. البوينتر كان بيشاور على بداية الباث اوفر هيد، وعندي حاجة هنا اسمها السكشن اوفر هيد. وقلنا السكشن اوفر هيد بيتكون من جزئيتين: المالتيبلكسنج سكشن اوفر هيد والريجنريشن سكشن اوفر هيد. ولازم نعرف ان الريجنريشن سكشن اوفر هيد والمالتيبلكسنج سكشن اوفر هيد والباث اوفر هيد دي بيتكون من بايتس، والبايتس ديت كل بايت منهم ليه فانكشن معينة، وكل فانكشن ليها دور مهم، سواء كانت ان انا بستخدمها لنقل الداتا الانترنال بين النودز وبعضها، او ان انا انقل من خلالها مجموعة من الالارم، او انقل من خلالها مجموعة من البرفورمانس بارامترز، او استخدمها في عمل السويتشنج لو انا هعمل البروتكشن او النتورك بروتكشن. بالإضافة إن أنا بسهل عملية الاد دروب لما بستخدم مثلا حاجة زي البوينتر. وعرفنا المرة اللي فاتت يعني مالتيبلكسنج سيكشن اوفر هيد ويعني ريجنريشن سيكشن اوفر هيد. وقلنا ريجنريشن سيكشن اوفر هيد بين اتنين كومبوننت عندي في النتورك، سواء الكومبوننت دوت كان ريجنريتور مكبر إشارة، ده مكبر إشارة ضوئية، تمام، مكبر إشارة ضوئية، او كان الجزء ده عبارة عن اد دروب مالتيبلكسر. ولكن في حالة وجود اد دروب مالتيبلكسر هيبقى عندي في حاجة اسمها المالتيبلكسنج سيكشن اوفر هيد، والخدمة من الاند تو اند في عندي حاجة اسمها الايه، في عندي حاجة اسمها الباث اوفر هيد. نحاول نخصص لها لون تاني عشان ما تتوهش منكم. فاذا في عندي حاجة اسمها السيكشن اوفر هيد، وعندي السكشن اوفر هيد بينقسم لجزئيتين: ريجنريشن سكشن اوفر هيد والمالتيبلكسنج سكشن اوفر هيد. وعندي البيلود متركب معاه على طول الباث اوفر هيد. والباث اوفر هيد قلنا المره اللي فاتت ان في هاي اوردر باث اوفر هيد، وده بيبص على ال في سي 3 والفي سي 4، او مرتبط بالفي سي 3 والفي سي 4. وفي لو اوردر باث اوفر هيد، وده مخصص للفي سي 1 او الفي سي 12. وطبعا زي ما قلنا اللي منتشر عندنا اللي هو الفي سي 12 اللي هو ايه 2 ميجا بت بير سكند، وده للتذكير. والخدمة دي شهيرة جدا، موجودة في كافة شركات الاتصالات وشركات اليوتيليتي. حاليا بدأ يتعمل لها يعني رفع او ابجريد من السيرفيس دي لسيرفيس اعلى، بتبتدي في الغالب من اس تي ام 1 او بتشتغل على 1 جي، واحيانا دلوقتي بتشتغل 10 جي و100 جي، وخاصة مع شركات الاتصالات. ولكن في شركات اليوتيليتي زي ما قلنا المرة اللي فاتت ما زال الخدمات المستخدمة او ما زالت الاي 1، ما زالت الاي 1 سيرفيس ما زالت مستخدمة معانا وما زالت فاعلة. لان في شركات اليوتيليتي انا بيهمني الكنترول اكتر من الباندويث، لكن في شركات الاتصالات انا بيهمني الباندويث، لان الريكويرمنت المتطلبات العملاء كبيرة وبتزداد مع الزمن، ولذلك مهم جدا عندي ان يكون عندي باندويث كبير. وللتذكرة اتكلمنا المرة اللي فاتت على السكشن اوفر هيد، وقلنا بيتكون من ايه. ادي المكونات بتاعتي اللي موجودة في السكشن اوفر هيد اللي متقسم لجزئيتين زي ما اتكلمنا المرة اللي فاتت واتكلمنا المرة دي. فيعني لو لاحظنا دي المالتيبلكسنج وادي الريجنريشن، وقلنا ديت خاصة للدي سي سي او اللي هي بتعمل ربط بين الاكويبمنت والسيرفر. وقلنا برضو هنا في مجموعة من الديز، لكن هنا عددهم اكتر 9 وهنا 3 مثلا. وقلنا الاي 1 والاف 1 دي حاجة اسمها يوزر تشانل، والبي 1 ديت للايرور انديكيشن، وده الفريم ستارت او الفريم الاينمنت، وده جي نود ديت عبارة عن حاجة اسمها تي تي اي او تريس تريل ايدنتيفاير، ودي ببعت عليها زي كلمة واستقبلها الناحية التانية عشان اطمن ان السيرفيس بتاعتي واصلة اند تو اند. وقلنا الكي 1 والكي 2
دي بيطلع عليها بايتس مسماها كي 1 وكي 2، ودي بتدي امر عشان يحصل سويتشنج للترافيك في حالات اعطال الكوابل او في حالات اعطال الاجهزه، بحيث انا اعمل تامين للخدمات بتاعتي وانقلها على مسارات اخرى بعيدا عن المسارات المتاثره بالاعطال. وقلنا الاس 1 خاصة بالكواليتي بتاعة الكلوك، والكلوك ان شاء الله هنحاول نتكلم عليها النهاردة، لان احنا قلنا الاس دي اتش هو اسمه سنكرونس ديجيتال هيراركي، وسنكرونس يبقى محتاج كلوك من الخارج، ولذلك هنتكلم عن الكلوك باستفاضة وكيفية عمل التزامن داخل شبكات الترانسميشن وخاصة شبكات الاس دي اتش النهاردة ان شاء الله. هنا المسميات زي ما احنا اتكلمنا، فريم الاينمنت ممكن نسميه فريم الاينمنت او في ناس بتسميه فريم ستارت. المهم عامة ده بداية الفريم، وده زي ما قلنا للايرور زي ما اتكلمنا، وديت الداتا كوميونيكيشن تشانل، ودي اتكلمنا عنها لازم ترجعوا تاني لايه، للسكشن بتاع الدي سي ان اللي احنا اتكلمنا فيه. وقلنا الاي 1 ديت حاجة اسمها انجينيرنج اوردر واير، والانجينيرنج اوردر واير ده كان بيستخدم لو انا واقف قدام سبراك وزميلي شغال قدام سبراك تاني وما عنديش نتورك في التليفون، ممكن اقدر اوصل زي جهاز تليفون الاجهزه القديمه السلكيه على السبراك نفسه، واكلم زميلي في السايت التاني بدون ما احتاج لاي تليفون او موبايل فون او اي وسيله اتصال. وديت الاف للمينتنس، الجي نود زي ما قلنا ايه الايدنتيفاير، دي الكلمه دي غلط، هي تي تي اي او تريس ايدنتيفاير. والكي 1 والكي 2 زي ما قلنا للبروتكشن، الاس 1 للسنكرونس، والتي ام ديت الايه الايرور اكنولج، او انا بعرف بيها البرفورمانس. نحاول نكتبها لكم بطريقه افضل، بنقدر نعرف بيها البرفورمانس للميديا بتاعتي. يمكن المرة اللي فاتت ما اتكلمناش على الباث اوفر هيد بدرجة كبيرة، ولكن النهاردة هنحاول نعمل استرس بسيط عليها. لو بصينا هنا هنلاحظ في عندي برضو زي ما كان في هناك جي نود، في عندي هنا جي 1، وزي ما كان عندي هناك بي 1 وبي 2 بقى عندي هنا ايه بي 3 اللي هي ايه اللي هي خاصة بالايرور تشيك. لو في ايرور هتبدأ هي تعمل لي كاونتنج للايرور عن طريق البي اي بي، وتبدا او الباريتي تشيك، وتبدا تقول لي ان في ايرور حصل عندي. وهنا زي ليبل باث سيجنال ليبل، والجي 1 للباث ستيتس، يعني لو هو في ديسكونتينيوتي للباث هو هيقول لي مثلا هنا ايه في الارم اسمه equipment مثلا، او ان equipped، انا اسف ان equipped. تمام، دي بيقول لي ان الباث سليم ولا لا. ودي طبعا الباث يوزر تشانل زي الاف 1 هناك، ودي زي البوينتر، ولكن دي خاصة ان انا لو في عندي مالتي فريم، عندي فريم الاس دي اتش اللي هو الاس تي ام 1 مثلا جوه في سي 4 وفيها اكتر من في سي 12، بيبدأ يشير لكل في سي 12 داخل الفريم. وده الاف 3 برضو باث يوزر تشانل. والكي 3 زي ما احنا قلنا على مستوى الكروت ومستوى الهاردوير، في عندي كي 1 وكي 2، ودي بتعمل سويتشنج عن طريق كارت الايه الكروس كونكشن او الاكس سي حسب اسمه. في شركات تسميه كروس كونكشن او سويتشنج نتورك او الاكس سي، وفي شركات تسميه اس اف او سويتش فابريك، فده بيعتمد على الفندور اللي عندي. في عندي حاجة هنا اسمها التاندم كونكشن مونيتورنج، والتاندم كونكشن مونيتورنج ده مهم جدا لو انا بعدي على اكتر من دومين وانا عندي لينك او باث، والباث دوت بيمر على اكتر من دومين، اقدر اعمل مونيتورنج للايرورز او الستيتس الخاصة بالباث دوت. لو حصل فيه اي مشكلة في اي من هذه الدومينز، بيبدأ يقول لي ديت واقعة عند الدومين رقم 1 او الدومين رقم 2 او الدومين رقم 3، لتسهيل عملية الترابل شوتينج واوصل للأعطال بتاعتي على طول. طبعا الأمور قد تبدو بها يعني فيها صعوبة، ولكن احنا ليه بنقولها؟ بنقول ان في فيتشرز موجودة في الاس دي اتش زي ما اتكلمنا في البي دي اتش سابقا، قلنا ان ما كانش فيه عنده اي مونيتورنج للستيتس، ما كانش فيه اي مونيتورنج للنتورك، ما فيش اي ادارة
للسيرفيس اللي ماشية على الشبكة، ولكن هنا أنا عندي مجموعة كبيرة من البايتس. كانت طفرة في وقتها ادتني قدرة كبيرة إن أنا أدير شبكة ال SDH نتورك بفعالية وقوة وبريلابيليتي أو ريلايابيليتي عالية جدا، أدت إن النتورك ديت فضلت مستخدمة من أكثر من 20 سنة حتى الآن، وما زالت تعمل بفعالية، وما زالت بعض الشركات بتنتج هذه الأجهزة. صحيح استبدلت في بعض الأماكن بالتكنولوجيا اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، ال MPLS TP والليكويد OTN اللي هو introduced essentially by هواوي بالOTN، ولكن ما زال SDH شغال عندي وفعال في الكثير من الأماكن والكثير من الشركات، ولذلك احنا مستمرين في شرحه باستفاضة. علشان نفهم يعني ايه بيلود. البيلود يعني هو الداتا، والاوفر هيد اي حاجه تساعدني في نقل الداتا. يعني لو انا عندي تراك بهذا الشكل، التراك دوت بيساعدني ان انقل الداتا، البيلود هي الداتا والاوفر هيد. اذا كل البايتس اللي احنا شفناها تعتبر اوفر هيد، لان هي بتساعدني على نقل الداتا بفعاليه وكفاءه. مراجعه بسيطه مره تانية. مرة فاتت عرفنا مفهوم اسمه الكونتينر لما بحط الداتا بتاعتي في سي 4 مثلا، والفيرتشوال كونتينر لما بضيف لها الباث اوفر هيد، والتريبيوتري يونت لما بضيف لها البوينتر واجمع اكتر واحده تريبيوتري يونت جروب. وبعد كده لما احط عليها الاوفر هيد او السكشن اوفر هيد بيتكون عندي حاجه اللي اسمها الادمنستريتيف يونت. وبعد كده اجمع اكتر من ادمنستريتيف يونت، بقى عندي ادمنستريتيف يونت جروب، وبعد كده احطها داخل فريم ال STM1 او السynchronous transport module. ممكن ال STM ما يبقاش STM1 زي ما قلنا قبل كده، ممكن يبقى STM4، طبعا مفيش 2، ممكن يبقى STM16، ممكن يبقى STM64 and so on. ده بيقول لنا ازاي بيتكون الكونتينر، وعملنا ايه عشان نكون فيرتشوال كونتينر والتريبيوتري جروبس، الفي سي 4 والادمنستريتيف يونت والادمنستريتيف يونت جروب والاس تي ام فريم بعد ما ضفنا السكشن اوفر هيد. والشكل ده المره اللي فاتت قلت لكم خدوا بالكم منه، ده مهم جدا، وهتلاقوه في كثير من الريفرنسز الخاصه بشبكات الاس دي اتش، بيشرح الكلام اللي اتكلمنا عليه قبل كده وازاي انا كونت الكونتينر بتاعي. المابنج للاي 1 شفنا ازاي. لو احنا فصصنا الشكل اللي فوق، الاي 1 فيرتشوال كونتينر تريبيوتري يونت ضربنا في 3، تريبيوتري يونت جروب ضربنا في 7، تكون عندي 21. بعد كده ضربنا 21 في 3 بقى عندي 63. ال 63 قدرت احطهم في الفي سي 4. الاي 3 عندي 1 اي 3 بقت في سي 3 داخل كونتينر اتحولت لفي سي 3. تريبيوتري يونت 3 اتضربت في 3. لو انا بصيت للاي 3 هلاقيها متقسمه، لو بصيت للاس تي ام 1 فريم هلاقيها متقسم لثلاث اجزاء بهذا الشكل، وكل واحد فيهم بيمثل لي في سي 3 في سي 3 في سي 3 وكلهم بيتحطوا داخل فريم اس تي ام 1، ولذلك هنا ايه ضرب في 3. ده طبعا ال 140 كان الريت الاخير في البي دي اتش، وهو قلنا عليه ان هو الاي 4، اسف هنا الاي 4، والاي 4 قدر يحطها داخل في سي 4 ويطلعها لي اس تي ام 1. الى هنا نستكمل السكشن الحالي، ان شاء الله ونكمل السنكرونايزيشن في السكشن الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.